السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نادية عبد الله العفيفي، أمينة المرأة عن حزب حماة الوطن، مركز كوم حمادة، محافظة البحيرة. حزب حماة الوطن تحت راية سيادة الفريق جلال هريدي. اليوم ومن حزب حماة الوطن ننفذ فاعلية غير مسبوقة لكل الأحزاب. كل الأحزاب لم يرزقوا بما رزقنا به، والحمد لله رب العالمين. تم توقيع بروتوكول بين حزب حماة الوطن وبين مجمع عمال مصر في أكتوبر، والتقينا أعزائي الشباب، التقينا بالمسؤولين في مجمع عمال مصر في أكتوبر، والتقينا بالمهندس هيثم حسين رئيس مجلس الإدارة، وعرض علينا المشروعات. حزب حماة الوطن النهارده مجمع عمال مصر بيشرفنا في كوم حمادة علشان خاطر ولادنا الشباب، ربنا يبارك فيهم يا رب. المجمع عمال مصر جايب النهارده لشباب مصر 1000 فرصة عمل للشباب من سن 20 ل 40. وأنا بدوري كأمينة المرأة لمركز كوم حمادة أنا بنبذل، ربنا سبحانه وتعالى يشهد، قصارى جهدي مع الأمانة علشان خاطر ننجح، وحننجح وبتفوق، لأن احنا كلنا الحمد لله يا رب العالمين. وعلى رأسنا حسين بيه هندي أمين الحزب بكوم حمادة، ومحمود بيه صلاح سعد أمين الحزب بالمحافظة. بارك الله فيهم جميعا، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أنا سعيدة بهذا التنظيم، سعيدة بهذه الوجوه النيرة، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن شاء الله النهاردة هنطلع ببرنامج عمل ما تنفذش إن شاء الله على مستوى الجمهورية من هنا من كوم حمادة. كوم حمادة كان دايما المسؤولين اللي بيجوا لنا من المحافظة يقولوا لنا كوم حمادة ديت احنا بنقول عليها محافظة كوم حمادة مش مركز كوم حمادة، وإن شاء الله النهاردة سوف يثبت ذلك على أرض الواقع، وإن شاء الله بداية جديدة لشباب كوم حمادة. وبإذن الله هتكون إن شاء الله بنجاحنا النهارده إن شاء الله هيتم عمل مكتب توظيفي ثابت من خلال حزب حماة الوطن في كوم حمادة. ونشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.